السلام عليكم أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في أثاث الثقة، أثاث المحبوبة، أثاث الجميع، أثاث العائلة الكبيرة. toujours مرحبا بكم معنا، كما يقولوا toujours عندنا جديد، راه عندنا toujours حاجة اللي تهم كما يقول لك surtout la femme الجزائرية، المرأة الجزائرية اللي toujours تبعناكم في les commentaires تحوسوا على les tables gigantes. اليوم راه عندنا plusieurs tables، هادو les tables كامل راهم اليوم disponibles في محلة أثاث الثقة. مرحبا بكم، نبداو toujours اللي حوسوا على les tables gigantes بها بولادها، حب يقول ثلاثة وفيها design ما شاء الله في الفيرزاتشي. les trois tables فيهم فيرزاتشي مخدومة بالخشب الزان le bois hêtre. هذه اللي درناها لكم بسعر 1800 وفيها مساعدة، 1,800,000 وفيها مساعدة. toujours نقعدوا في le bois، le bois toujours عندنا plusieurs modèles. هذه اللي في ال simple في le bois hêtre، les trois tables تاعها كيف كيف، حاب يقول le même design، تلقى في les pieds تاعها toujours ال design، les côtés تاعها toujours بال design هنايا ب l'incision هنايا la finition الله يبارك ما شاء الله. toujours في اثاث الثقة تلقاو غير الحاجة اللي تهم وتهم المراة الجزائرية. le prix تاعها 18. نوري هذه اللي مخدومة ب l'agrément، مخدومة درنا لها هنايا كما يقول لك بال tampon تاعها، حاجة في ال royal، حاجة toujours مخدومة في الفيرزاتشي. les trois tables تاعها toujours تلقاهم في الفيرزاتشي، تمشي مع les salons، تمشي مع les tables basses. السعر تاعها سوات 2,200,000. نروحو دوكا ندخلو toujours في ال carré، نهضرو toujours في ال carré ومن بعد ندخلو لل rond، parce que كاين les tables gigantes في ال rond. هذه اللي مخدومة بالزجاج، finition style importation، mais هي من صنع كما يقول لك ايادي جزائرية، حاب يقول made in Algérie. سوات 22، la finition تاعها هاي ليك، la finition الله يبارك كامل fini، les trois tables toujours bien finies. هذه اللي سوات 22 فيها قاعدة زجاجيه من فوق، خدمناهم بال noir toujours بال rectiligne هنايا. نولي les tables rondes، les tables rondes هذوما tables gigantes rondes، حاب يقول بها بولادها في le bois. كاينه هذه la table بها بولادها كامل في le hêtre، style تاعها جاي في الدائري، حاب يقول مدور. السعر تاعها دارت 1,800,000 مع المساعدة. toujours حنا toujours رانا هنايا اللي فيها قاعدة زجاجيه، le bois hêtre toujours وفيها قاعدة زجاجيه، كاينه في ال géant في الكبيرة وكاينه في الصغيرة. دوك نوريها لكم في الصغيرة تاعها. هذه اللي دارت 2,400,000، مخدومة كامل bien fini، le pied تاعها في le hêtre، حاجة في الخشين الله يبارك ما شاء الله. نولي toujours الصغيرة تاعها، هذه دارت 2,400,000 قلت لكم، وهذه 2,200,000. toujours la finition décor الله يبارك ما شاء الله، حاجة في كيما يقولوا ثقيلة، حاجة في الثقيل. le pied تاعها كامل في le hêtre. اللي حب يشري طابله basse في ال rond عندنا toujours في محلات اثاث ثقة، فيها toujours واحدة زوج ثلاثة بها بولادها. نولي له هنايا اللي سميناها الايفون، le style téléphone ايفون، دارت 22 toujours simple كامل simple، فيها قاعدة زجاجيه من الفوق، le bois hêtre massif premier choix، حاجة ما شاء الله. السعر تاعها 2,200,000. في الاخير خاوتي خواتاتي toujours نستناو منكم الاتصال، كثر خيركم على اللي abonn او معنا، كثر خيرهم اللي دارونا ال j'aime. حنا رانا هنايا باش toujours نفرحوا بكم، رانا toujours باش نستناو الاتصالات تاعكم. واخر الكلام سلام.